السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. سمحوا لي بزاف حيتاش كنت كنصور هذا الفيديو وكانت سحاب لي أنا تاكية في الصوت، ما كنتش تاكية في الصوت، يعني تسجل لي هذا الفيديو في صمت. بغيت نشرح لكم. اليوم نوضت امينه في الصباح، بغينا نمشيو نتمشاو لان امينه كانت بزاف بزاف مبرزطه هاد الصباح هذا. البارح عطيتها بزاف ديال الحوايج ممنوعين عليها، شرباتهم وكلاتهم، فحال المناضه فحال العصير، وامينه ما كنتش كنحس بها مزيانه. واليوم نوضت في الصباح بكري مع 7 ديال الصباح، وقلت غادي نديها حدا البحر تمشى شي شوية، وكانت الدنيا خاوية، كان الجو مزيان بزاف. قلت تما غادي تجبر راحتها وغادي زعما تمشى وتلعب. ساعة هي رفضت داكشي، ناضت مبرزطه، كتغوت. دابا فحال اللي شفتو هنايا راه وصلت نص الطريق عاد بديت كنسجل. كانت هي منيرفيه شوية ولا مبرزطه شوية، وخليتها هكاك ما ديتهاش فيها، مشيت بقيت انا ماشية وهي تبعاني. وش غادي نقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله. باش الواحد يكون عنده هاد الطفل وخصو يتعامل معاه بواحد المعاملة ما نقول لكمش، ما تصوروش كيفاش خصكم تبردوا دمكم، خصكم بزاف بزاف ديال الصبر باش تقدروا تتعاملوا مع الطفل ديالكم في واحد المعاملة اللي هي تكون مزيانه. كيف ما كتشوفوا هنايا امينه هي ماشية هنايا، غادي يبدا لها صافي طلع لها ال crise ديالها. هنايا تبرزطت بزاف وما حملتش تمشي بعدا. انا كنمشي وهي ما حملانيش حتى نصور معاها. المهم كنت عامله هادشي كله، عاملاه بحال اللي كنقولوا بزز منا اولا ماشي بخاطره. هنايا امينه كانت ماشية كنهضر معاها، كنقول لها فين ماشيين، كتقول لي غنمشيو للبحر ما خصنيش نتمشى. كنقول لها لما بغيتيش تمشى صافي جلس وانا غادي نمشي. هي ما كتقبلش تبقى بوحدها. المهم ما ديتهاش فيها، ما نكذبش عليكم، باش حتى انا ما نتعصبش، باش حتى انا يبقى دمي بارد. المهم عجبني الجو بزاف، كان واحد الجو كان رائع ما نكذبش عليكم. كانت واحد زعما غير ماشيين فحال اللي بوحديتنا في الشارع، زعما ما كاينش اللي يبرزطك ولا الناس بزاف، ولا مثلا زعما مشوتينا مرتاحة بزاف، واحد الهدوء. سبحان الله مدينة اصيلة كنحس بالراحة فيها بزاف، بالخصوص في هذا الوقت هذا ديال الصباح. كانوا غير الناس بحال اللي كتشوفوا كيتمشاو كيعملوا الرياضة، كينوضوا بكري كيمشيو للبحر. وقلت زعما نجرب انا مع امينه، صراحة ما نكذبش عليكم كانت صعيبة بزاف. كيف ما تشوفوا هي جلست لي هنا ما بغاتش تتمشى، خليتها وزيدت انا شفت راه هي مورايا، ولكن خليتها حتى نشوفها واش هي غادي تنوض ولا لا. هي ما كتشوفني بعدت عليها ما كتقدرش. كيف ما كتشوفوا انا غنمشي وهي غتبقى مورايا، ولكن هي غتلحق عليا، ما غتشوفني بعدت عليها غتلحق عليها. انا قلت لها bye bye امينه، وهي غادي تتبعني، حتى انا متاكدة غتتبعني، حتى هي ما كتشوفني بعدت عليها ما تقدرش، كيجيها شوية ديال الخوف. كيف ما شفتوا بقات هي من مورايا وانا مشيت ما استنيتهاش. شي شوية هي هنايا شافتني بعدت عليها بزاف، وهي ناضت من الكرسي ديالها كيف ما كتشوفوا راه هي، وما جا لاحقها ليا. ما كانتش في راحتها مرة. هنايا كانت امينه زعما اليوم عشت واحد النهار اللي هو صعيب بزاف بزاف معاها. كيف ما كتشوفوا ضربتني هنا، ضربتني بصح، ضربتني نوجهي، ولكن انا ما بغيتش ما بغيت نعمل لها حتى شي حاجة، لا حقيتاش انا اللي كنت، ما انا اللي غلطه، حيت انا اللي نوضتها وهي ما شبعهاش نعاس. خليتها بحال اللي راه هي ما عملت والو. الا كنت بينت لها راه هي عملت لي شي حاجة كانت غادي تكون غادي نرجعوا في شي crise اللي هو صعيب. فحال اللي غير لعبت معايا، طلقت انايا بقات ماشية كتمشى بوحدها كيف ما كتشوفوا، خليتها ماشية في الشارع. بقيت كنسيس معاها فيديو كامل صراحة ربي، وانا كنسيس معاها. وبقات ماشيه. المهم هنا كيف ما كتشوفوا هي ماشيه، غتمشي هاد المسافة كاملة ديال الشارع باش غادي ندخلوا في البحر. هنايا راه كانت كتغني، انا كنت كنتمنى كون كان الفيديو جاني هنايا بالصوت، لان هي كانت ماشية مزيونه، ماشية كتغني، ولكن كتغني وهي معصبه، ماشي ديك الغنى ديال امينه اللي هي مرتاحه. كانت بزاف بزاف معصبه، واي واحد ديك الساعات في هذه اللحظة كان يهضر معاها كانت تقدر تضربو. هنايا كنت كنحاول نعمل معاها السياسه، نتوما شوفوا. كانت كتقول لي هوز وصورها، هي كنت كنقول لها واش فرحانه. كانت مرة مرة كتجي تبوسني حيت هي عرفت راسها ضربتني، وانا ما جاوبتهاش، خليتها على خاطرها، لان انا كنحاول نبعد ما نجيب نمشي لامينه ال crise، حيت ال crise الا جاها وهي في الزنقة غادي يكون صعيب بزاف بزاف. وكتعرفوا كيف ما كتعرفوا الامهات اطفال التوحد واباء اطفال التوحد، اطفال ذوي القدرات الخاصة عامه، المجتمع ما كيرحمناش. يعني الا شافك شي واحد مع بنتك غادي مثلا في شي crise ولا مالا شنو بها مسكينه، علاش كتعمل هكا. انا ما كنبغي حتى شي واحد يقول لي فحال هذا الشيء. انا كنعرف كيفاش نتعامل مع بنتي وكنخليها نحاول نبعد عليها. شوف هنايا رجعت لي باللور، دابا راه انا في القدام وهي رجعت لي اللور، ديك المسافة اللي طلعنا كاملين ولات هي هبطت باش نقول لها اجي امينه، طلع امينه. انا خليتها على خاطرها، ما قلت لها حتى شي حاجة، خليتها ولات رجعت حتى لتحت، وعاد عاوتاني ترجع عندي كتجري. المهم اش غنقول لكم، الله يعاوننا والله يصبرنا، لان هادشي صعيب بزاف بزاف، وخص يكون الصبر. فحال اللي كنقول لكم دائما صبروا مع وليداتكم، ولا صبرتوا غادي يكون كيكون الحمد لله كتكون النتيجه، وربي الحبيب كيعاوننا باش نصبروا. شوف ها هي مشات حتى ليه لتحت ولات رجعت عندي كتجري كيف ما كتشوفوا هنايا. الحمد لله واخا رجعت عندي ما كانت حتى شي حاجة، رجعت عادية وانا كنصور فيها كيف ما كتشوفوا، باش حتى هي ما نحسهاش راه انا راه هي كتعمل شي حاجة. شوف هنايا ما وصلنا هنايا للبحر، ومهم دخلنا. كنت عامله الكمامة، انا كتخنقني بزاف، ولكن ضروري نعملوها، ما عندنا ما نعملو. هنايا دابا دخلنا باش غادي نبداو نصدمو في الرملة، وهي جاتها صعيبة لان هي ناضت من النعاس وما باغاش تنوض، وعاد دخلنا الرملة. كانت ما قدرتش كتقول لي ما غاديش نمشي للبحر، ما ندخلش للبحر. كنقول لها صافي امينه انا ما بغيتيش غنمشي انا بوحدي، وهي لا والو شابره لي في يدي وباغا تمشي. كيف ما كتشوفوا كنحاول انا نفوج عليها، ما نخليهاش، ما نحسسهاش راه هي عملت شي حاجة. شوفها حنات كتقول لي رجلي، كتقول لي ما نمشيش في الرمال رجلي، وانا كنخليها وكنزيد. انا كنت كنتمنى يبقى الصوت ديالي اللي كنت الهضرة ديالي اللي كنت كنسجل ديك الساعة، لان كان قلبي الحاجة اللي كتخرج من قلبي ديك اللحظة ماشي هي فحال اللي كنهضر دابا، كيتنساو عليا بزاف د الحوايج. المهم خليتها راه هي من مورايا. المهم انا ملي كنشوفها هي معصبة ولا كنميك عليها، كنخليها حتى كتلحق عليا هي. شوف كيفاش كتزيد، ما حتى رجلها ما كتقدرش تهزهم في الرملة، ماشي حيت هي ما كتقدرش تهزهم، دابا هادشي باش هي تثير لي الانتباه ديالي. انا كشبره لي في كتافي، كتفي طيحاتو لي، ما نكذبش عليكم، الكتف ديالي مشات هذيك الطريق كاملة وهي كتشبر لي في الكتف ديالي، الثقل ديالها كله كطيحو عليا. الله يسمح لنا من الوالدين، الله يسمح لنا من الوالدين. كيف ما كتشوفوا كتمشي وكتوقف، كتمشي وكتوقف، كتمشي وكتوقف اكثر من 3 اكثر من 4 المرات. الحمد لله على كل حال. ولكن الجو هنايا غزال، كان البحر كيحمق، والرمله ما نقولكمش كتشاهي، والماء غزال، واخا كان خارج الخز او لاش كنقولوا له، حنا كنقولوا له الخز، وما فاهم مشات لي على فمي شنو كنقولوا له، كنقولوا له خشائش البحر، كنسميوها بهكاك. كيف ما كتشوفوها هي ماشا، ملي كتلحق عليا كتشبر فيا، ملي كتبغي يطلع لها الدم مني كترخي يدها وكتخليني انا ماشا بوحدي. المهم واخا يوقع لكم فحال هادشي اللي كتشوفوا انا وقع لي مع امينه، كملوا مع وليداتكم، غير هي ما تحبطوش، خليو فيكم القوة وكملوا. في الاخر هي تستسلم كيف ما تتبعوا معايا. هي بقات ماشا ماشا كتلعب كتجري. المهم زعما ماشي انا خليت داكشي على ما يرام بحال اللي كنقولوا. هنايا هي وقفت كتشوف، حيت انا بغيت نشرح لها بان هذاك الخز راه هو كيخرج من البحر وما تخافش منه. بغيت نقول لها بان هذاك ما تخافش منه، زعما هو كيكون في البحر واخا يكون نقدروا ندخلوا نعوموا. وبغيت انايا تعوم ولكن ما قدرتش. هنايا كتقول لي رجلها كيحرقها، قالت لي رجلها بداو كيحرقوها، ولكن انا ميكت عليها بحال اللي ما كنسمعهاش. وهي راه ماشي رجلها كيحرقوها، راه هي بالعاني داكشي كتعملو. وغنطلعوا هاد المسافة كاملة اللي كتشوفوا للبحر الفوق، غنطلعوا باش مرة اخرى تعرف راسها الا مشينا للبحر حنا غادي نتمشاو. ولكن الصراحة ما كانش عليا نخرجها بكري. وعلاش خرجنا في هاد الساعة هادي؟ حيت البحر كيتشد ما كيخليوكش تقدر تدخل له، وانا بغيت زعما نديها بكري نمشيها. هادشي علاش زعما خرجتها بكري باش نقدر ندخل لهاد البلاصة نصور فيها مع امينه. وكيف ما كتعرفوا البحر كيكون عندك واحد اتساع فين تصور، وما كيكونوش في الصباح بكري، ما يكونوش الناس بزاف باش ما تقدرش انا ما كيعجبنيش نصور صراحة معايا الناس. هادشي اللي كاين علاش انا خرجت بكري، باش نكونوا انا وياها في راحتنا زعما، ونهضروا في راحتنا ونغنيو انا وياها ونجريو ونجلسو ونوضو بحال اللي كنقولوا. هنايا راه هي هزت معايا الضد، صافي خليتها هكاك كيف ما كتشوفوا. كنتمنى ما يجيش هاد الفيديو ممل حيت كنهضر فيه بزاف. انا غير بغيت نشرح لكم شنو وقع لي مع امينه اليوم. بغيت نوريكم بان بنتي ما قدرتش تنوض من النعاس ونوضتها بزز، وقع لي بزاف ديال المشاكل معاها باش نصور هاد الفيديو ومشى لي الصوت منه. ومهم كنت الى كنبقى الفيديو بالصوت ديالي كيف ما انا هضرت كان غيكون حسن، كان غيبانوا فيه بزاف ديال الحوايج وغنشرح لكم بزاف ديال الحوايج. دابا كتغني وماشية. دابا هي عاجبها الحال، ولكن في الداخل ديالها هي ماشي فرحانة. يا بحر الهموم والأحزان، هادشي اللي كتغني أمينة. غني حبي وانشدي ودي وأمالي للي جنبي واللي شايف ما جرالي، اشتكيله يبتسم وطلوعي يا طيور. صوري يبتسم ودموعي. أمينة قلت لها تكتب لي هنايا، أنا غنشوف شنو غتكتب لي. حبيبتي أمي، يلا كتب أمي. شكرا أمينة. أمينة شنو خصك؟ عصير برتقال. امينه جات جلست هنايا في واحد التيراسه حدا البحر وبغات تشرب العصير ديال اللتشين. قول عصير ديال اللتشين. عصير اللتشين. غادي تشربوا ان شاء الله وغنمشي في حالي للدار. في امينه. تشرب العصير اللتشين. يلا نشرب العصير. امينه جلست تشرب العصير. الحمد لله دابا هي تكالمات ولات مزيانه. جرات هذا البحر كله، مشات جرات وتمشات. دابا هي امون. نعم. كنحس بها الحمد لله دابا بخير ومرتاحه. يا بدع الورد يا جمال الورد، يا بدع الورد يا جمال الورد، وسهروا عني اسألوا عني الورد الورد يا جماله. هنايا غادي نختم الفيديو ديالي وغنقول لكم صباحكم مبروك. وامينه هي الحمد لله دابا رجعت مزيانه ياك. نعم. نحاولوا ان شاء الله نتعاملوا مع وليداتنا مزيان ونصبروا معاهم حتى ان شاء الله ربي يسهل علينا وعليهم بجوج. ولا عجبكم الفيديو like و comment. الى اللقاء. الى اللقاء.